وصفه رائعة غادي نعطيها لكم اليوم للنساء ولا البنات اللي يبغوا ينتهلوا في البشرة تاع الوجه نتاعهم باش ما يكونش فيها التجاعيد ولا الحب الشباب خاصة ولا les taches ولا. donc عندي واحد الوصفة نعتمد عليها انا ملي كنت صغيرة وفكرتني بها واحدة من العائلة نتاعي في حمام مائي. جربوها وغادي تشوفوا نتيجة رائعة au bout d'une semaine. هادي c'est une garantie من عندي، sauf اللي عندهم حساسية من واحد من les composants اللي غادي نهضر عليها، à ce moment-là ما كان لا تستعملوها، mais sinon الاخرين تبعوني مليح. في حمام مائي جيبوا كاس، ديروا صفار بيضاء، مغرف تاع ماكله تاع عسل الحر يعني يكون حر، وزوج مغارف تاع ماكله تاع زيت الزيتون معصوره على البارد، زوج مغارف تاع ماكله تاع ال vaseline salicylique اللي تشروها من la pharmacie، وخمسة ولا ستة تاع les capsules تاع vitamine E تشروها من la pharmacie. حلوهم كاع في هذا الخليط هذا وديروا في ال bain-marie ومليح، دوبوهم مليح مليح، ديروهم في un pot تاع الزجاج. تستعملوها شرط في الليل، لازم تستعملوها في الليل avec le massage، تدلكوا الوجه تاعكم بها. ما تكثروش بزاف parce que جاي شوية مزيته باش ما تطاشوش le coussin تاعكم. ماسوا بها الوجه مليح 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 مليح، خلوها كاع الليل، والغدوه الصباح غسلوا وجهكم بصابون يكون pH neutre. استعملوها كل يوم مده اسبوع.